يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلالا. حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن سوي متى ودم الإكتنيو يستأذنه في الجهاد جهاد لوطانا وفقد اللين للتاقلنا والله من قدلاي قال أحي والداك أبات النات بهيوتا لندي بلو طيقت رسول صلى الله عليه وسلم أحي والداك قال نعم قال ففيهما فجاهد هدنا بالنسو لا يتاقل النسو ناس دست النسو نخادماتشو تنكباكباتشو جهاد أسقرت رسول صلى الله عليه وسلم رواه البخاري ومسلم. الشاهد بر الوالدين كجهادنا كهجرة يقدمال. سبحان الله ناتشو ولتاتشو كموتوس إيه chance إيه فرصة إيه أقاتام إيه ملكام سرا كامل لتنس تزناقت اللي من خلال إياوكن توبة النار قالن قن من مار قالبن. كيف يكون البر الوالدين بعد موتهما؟ الجواب الصلاة عليهما بالنسلاي صلوات مادرج بمعنى دعاء مادرج الدعاء لهما. قاله ابن عثيمين رحمه الله في شرح رياض الصالحين. شيخ ابن عثيمين لابات للناس صلاة مادرج بلو مالت الدعاء لهما دعاء للناس مادرج والاستغفار لهما للناس مرتان متيك اللهم اغفر لهم اللهم ارحمهم وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا رب إذن الله جل لنا تباته هزان يالو اندازنو لين وارحمهما بدنيا نو رحمة متاسايو استغفار تارك الله جل كموتو بوهالا وإنفاذ أهدهما ينسون أحد ينسون قال ممولات دين كان لباتشو سلت كان لباتشو منو نزازي نقر የሚያደርጉ ከሆነ የነሱን ኑዛዜ መፈጸም ከሞቱ በኋላ وإنفاذ أهدهما أهداቸውን መጠበቅ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد قال حفظه الله وبارك فيه بر الوالدين والدين يولاج حق ودنات يدلنو أبوين كتباله ولاج ناتشو ود أبات يا مزنون الله جل وعلا قرآن لاي أبوين يالو بورسك كبابينو. والدين أبات النات نو ود النات يا مزننو أبوين سيبالمو ود أبات يا مزننو. أبزانيو الله جل وعلا سلا بر سلا ملكام ستكس والدين من اللي تكسو وبالوالدين إحسانا اندالو مارنو ولاج ودنات بامزنا أباتم ولاج بالال. السؤال 35 3 مستجاب من أولى الناس بمعروفك ومصاحبتك. من أولى الناس بلاج صومان نو كدبان مستو بمعروفك بانت ملكام نقر بسطوتا بطروسنا مقبار لتاكبرو لتاسدستو كدميا مستو أكالمان نو. ومصاحبتك ጓደኛ አርገህስ ልትይዘው የሚገባው ልትቆራኘው ብዙ ጊዜ ከሱ ጋር ልትሆን ልታገዘው ልትረዳው የሚገባው ሰው ማን ነው ይላል። الجواب መልሱ أولى الناس بمصاحبتي በጓደኝነት ከሁሉ ሰው የበለጠ ጓደኛ አርጌ ልይዘው ልቆራኘው ልረዳው ላገዘው المقرون بلين وطيب الخلق ይሄ ጓደኝነት ደግሞ المقرون አይተቆራኘ የሆነ بلين በለስላሴ ለስለስ ባለ ጓደኛ አርጌ ልይዘው وطيب الخلق ጥሩ ስነ ምግባር ላንጸባርቅለት ላስደስተው ደስታን ወደ ልቡ ላስገባ ላላስከፋው ጥሩ ሰው ለሆነለት የሚገባው በላጩ ሰው
وحسن المعاشرة ጥሩ አኗኗር ጥሩ መስተጋብር ከሱ ጋር ሊኖረኝ የሚገባው هم الوالدي ወላጅ እናት አባቴ ናቸው قال الله تبارك وتعالى الله من على بركة وكفي على أملاك كفي على أملاك من على وقضى ربك ينتقيتا فرده ينتقيتا أززه ويدمو ينتقيتا أدراله وقضى ربك ينتقيتا أدرا بلوال أنت نبي هاي ألا تعبدوا لا تملكوا إلا إياه السن نجي الله نجي لا تملكوا أدرا الله والسنوال قضى والسنال وصى أمر ووصى وحكم الله فردوال أدرام بلوال الظالم لا تملكوا السننجي وبالوالدين إحسانا لو لا جوش دمو ملكا من التولو الله أدرا بلوال الله أزوال الله فردوال كتوحيد كتلو يتتقى سوزي قرآن انقص لاي بر الوالدين لو لا جباتنا الناس ملكا موال كتوحيد كتلو للان بوتا لاي الله جل وعلا كشرك كتلو تلك وقف وانجل عقوق الوالدين اندهوني تقسال نعم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا بحديث لا يمتوال نعم كشرك قتلو عقوق الوالدين اندهونا لحديث أبي هريرة رضي الله عنه هم دمو بلاج سو لملكام نقري لتروس نمقبال لا سايو أبات الناتينو لا لو من رجع كحديث جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عندي سوية متى ودي الله ملاكتنيا فقال يا رسول الله رسول الله ملاكتنيا وهي لاجو من حق الناس بحسن صحابتي ما أنه تقبيسو بطروق وادنيا أرقيليزو مالكامل لا سايو لا نصبر قلت لا سدستو لقل خدمة لا رقلت ما أنه وادنيا طروق وادنيا أرقيميزو قال أمك إناته نجالوت قال من على يا سوية ثم من كذابها لاس قال ثم أمك كذابها لا إناته نو قال سوية ثم من كذا اسمان نبلو طيقاتشو قال ثم أمك أو من ناتالوت رسول صلى الله عليه وسلم قال ثم من أردت أن يولي من كذاس قال ثم أبوك أباته النو سلزي النات ሶስት ጊዜ ከአባት በፊት ተወሳለች وبالوالدين إحسانا የእናት ሐቅ ጠንከር ይላል ከአባት نعم رواه البخاري ومسلم وبرهما ለነሱ መልካም መዋል ብሎ ማለት አንዳንድ ሰው እኔ አባት እናቴን ይወዳለው መልካም እውላለሁ በሚል በንግግር እኮ አይደለም የሚገለጸው እንዴት ነው የሚገለጸው برهما يكون بطاعتهما النسو بمتازز تزازاتهم بمفصم ነው إن سرا ሲባል سمعنا واطعنا سمتن تازنا المبالت النسو بماسدست النسون تزازاتهم بماكبر كلكلاቸውን በመራቅ ነው እንጂ በመጉት አይደለም برهما يكون بطاعتهما فيما يأمران به በሚያዙት ነገር በመታዘዝ ነው እነሱን መልካም ዋል የሚገለጸው ما لم يكن بمعصية بوانجل اسكالاززو درس بمتاززنو بوانجل كاززو لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق حديث الله فطارين ما مسئلم فطرة ألمن بمتازز سلزي بحرام مدفو بوانجل اسكالاززو درس بليلة وتزاز لاي مولو بمولو متازز لازم قديتانو أبات الناتن قال الله تبارك وتعالى وإن جاهداك ولا جبات النات بيتاقلوك بيازوك لتشرك بي بنين لتاقار شرك لتسرى ما ليس لك به علم
እውቀት በሌለህ ነገር ላይ ሽርክ ስራ ቢሉክ فلا تطيعهما ايش እንዳትላቸው ሽርክ ስራ ወይ ክፈር ቢሉክ እንዳትታዘዝ ለምን ትእዛዝ መፈጸም በሐራም ነገር ላይ ስለማይቻል ነገር ግን وصاحبهما في الدنيا معروفا ነገር ግን በዱንያ ላይ ጥሩ የሆነ አኗኗራቸው አታስከፋቸው አታመናጭቃቸው አታናዳቸው إلى الله جل وعلا وإن جاهداك لتشرك بما ليس لك به علم فلا تطيعهما سورة اللقمان لايم يزي أمسايا قرآن ألا مارثنا الله جل وعلا أباتنا النات بحرام نقر لاي ما ننيا أباتنا سايحون ليلام سو متازل بمعصية لاي نقر جن بملكام نقر لاي قديتانا أبات النات مقبل إيه قرآن أنكس يوردبت مكنيات اللو سورة اللقمان اللي اللو ووصينا الإنسان بوالدين حسنا لأبات للنات ملكام ديول لسولج أدراب لنا الكالب وهلا يساعد النات رضي الله عنه السوسي سلم البلاء مالت التام أنتس كم متكفر عليك كذا بتام من سات بلا قويش كذا وهلا بقد عفوان انتم بلو انتن الوات مالنا قدوات عفوان ليابلات بلو ايه قرآن ورده نعم وصاحبهما في الدنيا معروفا أحب الأعمال إلى الله بر الوالدين لأبات للنات ملكام موال للنسون مخادم النسون دستا بلباتشو ماسقبات النسون ماسدست النسون مخادم ماقلقل الله زن تودج هنا سرانو أحب الأعمال إلى الله بر الوالدين لحديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله عز وجل يتنيو سرانو ود الله يبلد توداجي هنا قال إقامة الصلاة لوقتها صلاة جزيوان طبقو لا الله جل وعلا مسجد مسفرت طبقو جزيوان طبقو ሁለተኛ ላይ ቢሩል ዋሊደይን ለአባትና ለእናት መልካም መዋል ሶስተኛ ወጂሃዱ ፊ ሰቢልላህ ዐዘ ወጀል በአላህ መንገድ ላይ መታገል ነዓም ሁሉም በአቅሙ በገንዘብ ያለው በገንዘብ እውቀት ያለው በእውቀቱ ጊዜ ያለው በጊዜው ነዓም ሙሽሪኮችን ሙናፊቆችን መታገል ጂሃድ ذروة سنام الإسلام إسلامنا كف يالو سفران له أخرجه أحمد والنسائي رحمهم الله ليلن يو كأبات الناس بتيازة تقديمهم على الجهاد والهجرة يا النات حق يا أبات حق تقديمهما الناس ما سقدم أبات الناس ما سقدم على الجهاد والهجرة جهاد في سبيل الله سمتا بالله من قد لاي أبو سو جهاد الطلب كهنا نعم أبات النات كاله الناس ودان تفلاقي كهنا جهادته أبات النات لاي ملكام تولال والهجرة كاغر مسدد لدين أبات النات مسكايو أبات النات من راب من تم كهنا تترك الهجرة وتجاهد في أبويك في بوالديك أبات الناتقات التاقل الله لأنه سنت خادم الله لحديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن سوي متى ودم الإكتنيو يستأذنه في الجهاد جهاد لوطانه وفقد اللين للتاقل والله من قد لاي قال أحي والداك أبات النات بهيوتان لندي بلو طيقت رسول صلى الله عليه وسلم أحي والداك قال نعم قال ففيهما فجاهد هدنا بالناس لا يتاقل الناس ناس دست الناس خادماتشو
تنكباكباتشو جهاد أسقرت رسول صلى الله عليه وسلم رواه البخاري ومسلم. الشاهد بر الوالدين كجهادنا كهجرة يقدمال. سبحان الله. سلازي أطرب على ملكو أبات الناس ملكا موال. كيف يكون البر الوالدين في حياتهما؟ بحيوتاتشو عند سو أبات الناس بحيوت كالا وينداتشو كالو انديدرو ملكام سرطو المبالو ملكام اندي بمن ملكونو ميسراو عندان ستياغي تيكال بر الوالدين فضل ترفات سيسما بمن ملكونو هم فضل مقونات صفو إلال. كيف يكون بر الوالدين في حياتهما بحيوت كالو؟ الجواب مجمريو ألا تعصيهما لا تمساتشونو لا تمساتشونو تزازاتشو لتاكبرنو سرا إين سرا اندزي يرق إيشي بيشا إلا إذا كان بمعصية وانجل لاي كفر صلاة تسقط اندزي زمدن نقرات اندزي مالكام مدفو كونا معصية كونا حرام نقر ميازوه كونا فلا سمع ولا طاعة. نقرقن كالزوج اندزي يرق بيسات قبا بيسات وطا اندزي يرق إيش بيشانو إيهنو ملكام موال مالت الله يعززو بدين متاو. ولتنيا ألا تحد النظر إليهما لا تفتباتشو نو أينهن مولت لا تاچو وذلا لا تقلمتاچو. الله المستعان. ألا تحد النظر إليهما وذنسو أينهن لا تفت. والتواضع لهما للنسو متنانس كنفين زك ما أدرك واخفض لهما جناح الذل من الرحمة كنفين زك أدرك إذنت تواضع. ألا تحد النظر إليهما أين لا تفتباتش ولا تنهرهما إلى الله جل وعلا. عنده تفسير النهر مالت رفع البصر أبات النات لاي أينهن مانسات ولا تنهرهما لا تسكفاتشونو. عندنا تفسير لاي نهر بلو مارت يمنوش قوانقوا رفع البصر أينهن كف مارت أبات النات لاي ما قلا مت مارتنا ركزي مالفو من متى مساد بماله. الله المستعان. سوستنيا ألا ترفع صوتك عليهما دمسهن أبات الناته لاي كف لا تارقنا دمسهن كف لا تارقنا كنسو دمس بلاي دمسهن كف ذكر التارقنا واخفض صوتك أمامهما في اللي في تاتشو لاي كونك دمسهن زكا درك كف لا تارقنا. أراتنيا لا تسبقهما بحديث بنققر لا تقدماتشو نو قدم لا تلنو إنسو سايناقر وباس سايناقر الناس سايناقر قدم على من ناقر نو. هي احترام كما أكبر بر الوالدين مارد هينو بهيوت كالو. أمستنيا لا تؤثر نفسك عليهما بطعام ولا شراب. الله أكبر. راس لا تسقدمنو بمقبنا بمتت أباتي يقدم إناتي يقدم مالت راسه النفسية اللي تسقدمنو. لا تؤثر نفسك راس لا تسقدمنو لا تمرتنو راسهن عليهما بأباتنا بنات له بطعام ولا شراب مقبنا متتن أسقدم للناس لتسطنو. كما في قصة أصحاب الغار الثلاثة الذين انطبقت عليهم الصخرة نزع ዋሻ የተዘጋጀባቸው ሰዎች ቂሳ ላይ እንዳለው ነዓም እነሱ እየሄዱ የሆነ ርዝቅ ፍለጋ ዝናብ መጣችባቸውና ትልቅ ቋጥኝ መጥቶ ዋሻውን ሲዘጋ ሶስቱም በመልካም ስራቸው አላህን ለመኑ። ከዛ ሶስት አንዱ ምን አለ? ነዓም ለአባት ለእናቱ መልካም ሲውል እንደነበር ይገልጻል። ነዓም እሱ ወተት ሊያመጣላቸው በሄደበት መሸበት። ከዛ በኋላ ሲመጣ ወተት ይዞ ሲመጣ እነሱ ተኝቷል። እነሱን ላለመቀስቀስ ቆሞ ልጆቹ ባሮቹ ያለቀሱ እግሮቹ ስር ለቦርባቸው ራሱም ላይ ሳይጠጣ አባት እናቴን አስቀድማለሁ ብሎ እየጠበቃቸው ነጋ። الله المستعان. يا رب ይሄን ሰርቼ ከሆነ አንተን ፊት ፈልጌ እኛ ካለንበት ጭንቅ ገላግለን ብሎ ዱዓ ሲያረግ الله كفتلاቸው فخرجوا يمشون وتو. الشاهد
أبات النات لاي ماس قدمنا نعم حقوق الوالدين أباتنا النات حق مقرط أباتنا النات النزين حقوش على مستث هون يتوسوتنا على ما أدرك الناتنا أباتن ماس قيم ما نادد حقاቸውን مقرط من الكبائر كتلالك وانجل مدبال لحديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الكبائر تلالك وانجل مبالو الإشراك بالله بالله ما قاراتنا ولتنيا لي وحقوق الوالدين لأننا أبات حق مقرط رواه البخاري تلكم الكام سنة توحيدنا كتوحيد قتلو الله لولاج ملكام والله تلكو وانجل شركنا كشي قتلو أبات النات ما ناددنا حقاቸውን مقرط واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا الكبائر والإشراك بالله وحقوق الوالدين أبات النات حق كمقرط ميقطروا أبات النات مسدب أبات النات مرقم أبات النات مراقم إثمه من تسبب في شتم الأبوين ويدمو عند سوي أبات الناس والنات سدبو أبات الناتو اندي السدب مكنياتي هنا وانجلو إثمه وانجل من تسبب مكنياتي هنا في شتم أبوين أبات الناتو اندي السدبو مكنياتي هنا وسو وانجلنيانو حقاتهم قرطوال لحديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أكبر الكبائر كتلالك هلو تلك مبال وانجل أن يلعن الرجل والدي سويه للراقبنا ويدمو للساد بنا اللعن من الإنسان السب والشتم مراقم بلو مالت مسدبنا أنا سولي سدبنا الرجل والديه أبات الناتون قيل يا رسول الله رسول الله ملاكتنيا وي كيف يلعن الرجل والديه انديت ነው አባት እናቱን አንድ ሰው የሚሰድበው ይሄ ከባድ ነው ሷሃቦች በጣም ተገረሙ እንዴት ነው አንድ ሰው አባት እናቱን የሚሰድብ ዛሬ እኮ ሞልቷል ይሄ ሷሃቦች ግን ከበድ ያደረጉት እንዴት በጣም ገረማቸው ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ቃል ምን አሉ يسب الرجل أبا الرجل عند سو يسون أبات يسدبال فيسب أباه ويسب أمه يا دم يتسدب وسويه يسون أباتنا يسدابيون أباتنا النات يسدبال سبحان الله سلزي أبات الناتون إن يسدبوا مكنيات هنا هي كبادنا هي مرقم يبالال تلك وتلك وانجلنا يسب الرجل أبا الرجل فيسب أباه ويسب أمه سويه دم النات أباته يسدبال ويسو النات يسدبال النات أباته يسدبال رواه البخاري نعم أبات النات حق بالما أكبر بما نادد الناس انتزاد بالما فسم أبات النات بنيالي كتنددو دعاء كادرقو دعاء الله يسمعوال يدرسال دنيا لي أقاقل لهم يكونوا سويو مناتي كهنا أبات الناتون المياناد أبات الناتون الميامس يمياس قيم المياناد دي كهنا دعاء لي أرقو بتشلال دعاء دمو الله يسمعوال إجابة الدعوة الوالدين لحديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال 3 دعوات مستجابات 3 دعوات الله تقبلنا الله لا شك فيهن ምንም ጥርጣሬ የሌላቸው ናቸው 3 ዱዓዎች አላህ ይሰማቸዋል ጥርጣሬም የላቸውም ዳወቱል ዋሊድ የወላጅ ዱዓ አላህ ይሰማል ዳወቱል ሙሳፊር የሙሳፊር የመንገደኛ ዱዓ ወዳወቱል መዝሉም የተበዳ የሆነ ዱዓ አላህ ጀለ ወዐላ አላህ ለሁሉም መልሰጣል ነገር ግን ለየት ባለ መልኩ ያባት የናት ዳዕዋ ልጅ ላይ በሚያረጉት እርግም نعم ምርቃታቸው እንደዛው የአባትና የናት ምርቃትም እንደዛው አላህ ጀለ ወዐላ ይሰማል ዳዕወት الوالد ዳዕዋ ሲባል ዱዓ ነው الوالد على ولده لولده ሊሆን ይችላል ልጁ ዱዓ የሚያረግ ሊሆን ይችላል ልጁ ላይ የሚያረገው ሊሆን ይችላል አላህ ይሰማል ስለዚህ ጥንቃቄ ማድረግ አለብን
حتى كأناتنا كأبات حق ليلو بليلا سولا ياسو ما يቻል ነገር ይቻልላቸዋል ለምሳሌ አንድ ሰው ስጦታ ሰጥቶ ወደ ስጦታው መመለስ አይችልም አንድ ሰደቃ ስጦታ ሰጥተን ስናበቃ መመለስ አንችልም ግን ወላጅ እናት አባት ለልጁ ከሰጠ በኋላ መቀበል ይችላል جواز رجوع الوالد في هبته ስጦታው ላይ መመለስ ይችላል جواز ይቻላል رجوع الوالد ወላጅ እናት አባት في هبته ስጦታው ላይ لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل للرجل أن يعطي عطية فيرجع فيها إلا الوالد فيما يعطي ولده رسول صلى الله عليه وسلم لا يحل أي بقى للرجل لأن سوء أن يعطي عطية ستوطا لست فيرجع فيها لما لسبات إلا الوالد ولا سكر فيما يعطي ولده للجو لم يسطو سطوتا للجو سطو لما لسبت يشلال أنت تقبلوا ليوسد يشلال رواه أحمد من حديث ابن عمر وابن عباس رضي الله عنهما نعم النات أبات حتى كافر كهونو النسون زمد مكتل يتشالل النسون زمد مكتل يتشالل هل يجوز صلة الوالد الكافر يكافر ولا جنات أبات حق مكتل يتشالل هل يجوز صلة الوالد الكافر كافرون أبات الناس الجواب نعم كافر بهون راسه يتشالل بكفر بمعصية نونجي ما نتهزاتشو ويدمو كموتو بوهالا نونجي دعا ما نرقلاتشو يتشالل بملكام موال لحديث أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها قالت قدمت أمي وهي مشركة الناتي متاج وهي مشركة السو مشرك نبرة الزانة في أهد قريش بقريش زمن مارنو قريشوش كعبة مكان بتقاطروا بالساعات نعم في أهد قريش ومدتهم إذ عاهدوا النبي صلى الله عليه وسلم أهد صلح حديبية بتدرج بس زمن متاجو صلح لايناتشو مكانا مسلموش قريشوجنا صحابوش أهد لا ينبروا صلح لا يمارنوا بزا صلح لا يمتاجو يا كافر أقرنا مكة يزاني مدينة يمتاجو وهي مشركة في أهد قريش بقريش زمن قريش كعبان مكان بمكواتروا بالزمن ومدتهم إذ عاهدوا النبي بصلح حديبية ساعتنا يمتاجو ما ابنها كالجواغان يمتاجو لجوانيزا يا وندموانو يا اسماء وندمنو لجدمو فاستفتيت النبي صلى الله عليه وسلم فتوى طيقواتشو الله ملاكتنيا فقلت النزبية إن أمي قدمت وهي راغبة الناتيكو متاج السؤالين فلقانين بلالي متاجو كمكة أفأصلها زمدنا لقتل مالكام نقر استقبال رجي لخدمات اجرال لطب مقب تلاقي خدمة الناتن حقوا الاستاذ قال نعم صلي أمك قالت رسول صلى الله عليه وسلم الناتشن قطي سلازي كافر كوبيان بهون وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطيعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ملك موال يقدنه نعم 38 ጥያቄ ደግሞ كيف يكون البر الوالدين بعد موتهما ይሄ እንግዲህ አሁን ያየነው በህይወት እያሉ ነው መልካም መስራት ለነሱ መተናነስ እነሱን ማስደሰት እነሱን መኻደም እነሱን መዘየር ዝምድናን መቀጠል ሐቃቸው መጠበቅ ከሞቱስ አንዳቸው ሁለታቸው ከሞቱስ ይሄ ቻንስ ይሄ ፍርሳ ይሄ አጋጣሚ ይሄ መልካም ስራ ካመለጠንስ ተዘናግተን ሊሆን ይችላል እያወቅን ተውበት እናደርጋለን ግን ምን ማድረግ አለብን كيف يكون البر الوالدين بعد موتهما الجواب الصلاة عليهما بالنسو لاي صلوات مادرج بمعنى دعاء مادرج الدعاء لهما
قاله ابن عثيمين رحمه الله في شرح رياض الصالحين. شيخ ابن عثيمين لابات للناس صلاة ما أدرك بلو مالت الدعاء لهما دعاء للناس ما أدرك، والاستغفار لهما للناس مرتان متيك اللهم اغفر لهم اللهم ارحمهم، ويقول رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا رب إذن الله لنا تباتي هزان يالو اندازنو لين وارحمهما بدنيا نو رحمة متاسايو استغفار تارك الله تعالى كموتو بوهالا، وإنفاذ أهدهما ينسون أحد ينسون قال ممولات دين كان لباتشو سلت كان لباتشو منو نزازي نقر يميادرقو كونا ينسون نزازي مفصم كموتو بوهالا، وإنفاذ أهدهما أهداتشون متبك. تاجلا عن أبي أسيد مالك بن ربيع الساعدي رضي الله عنه قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إن نبياتنا زند إيالنا على إذ جاءه رجل عند سوية متى من بني سلمة قوسوك بني سلمة يهونا سو، فقال يا رسول الله رسول الله ملاك تنيا ويالاتشو هل بقي من البر أبوين شيء أبرهما به بعد موتهما؟ ينات باقي يناتنا يباتي حق أرطال ويكموت بوهالا ألاتشو هل بقي من البر أبويا شيء أبرهما ملكام مول الله شو نقرأ لندي بعد موتهما كموت بوهالا أبات الناتي يمهول الله شو حقا له ويالاتشو قال نعم حقاتشو كموت بوهالا أنكوا أي تفهم. الصلاة عليهما دعاء ترق الله هلا سجد الله صلاة لاي نعم لليد لاي، والاستغفار لهما استغفار ترق الله هلا دعاء ترق الله هلا مغفران الله، وإنفاذ أهدهما قالاتشو انت مولا الله الناس دنيا لاي يالو قال قبوتن صلاة اليوم شلال نعم نياتشون تاموال الله من بعدهما الناس كموت بوهالا. عند صحابة نبرنا متانا يا رسول إن مفتتلت نفسها الناتي بقصبة موتتشو أظن إن تكلمت تصدقت يمثلني من ناقر أقطات رونجي بتناقر صدقة عند متارك نقرنو يمثلني على قال صدقة أدرك الله تعالى رسول على الرسول صلى الله عليه وسلم. وصلة الرحم زمدنا مقتل التي لا توصل إلا بهما يناتنا يباتن زمدوش مقتل النسو بهيوت سيقتل ينبروت بالنسو نجيب ما يقتل زمد النسو مقتل كموتو بوهالا حقاتشونو بنيالي، وإكرام صديقهما ينسو قوادنيا يبات قوادنيا ينات قوادنيا ماكبر النسو مزير مطيق لنسو هدية ستوتا مستت إكرام أبات النات وداج ينبرو سووشن ماكبر أبات النات كموتو بوهالا بنيالي يالاتشو حقنا. كيف يكون البر الوالدين بعد موتهما؟ الجواب الصلاة عليهما لنسو دعاء مادرق، والاستغفار لهما لنسو استغفار مادرق، وإنفاذ أهدهما لحديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا مات الإنسان سولج كموته انقطع عنه عمله سراي قارة البتال إلا من ثلاثة صوص نقر سكر إلا من صدقة جارية فساش صدقة مسجد سرتو أسبال سرتو لمسلموش دلي سرتو قرقال قفرو كوننجيوها أو علم ينتفع به سوّج متكون بث كتاب سنة صفو أسكرتوك هنا قرآن أسكرتوك هنا فليبشر هنيئا له كبرستنو التكمال وكتوس كال درس أو ولد صالح يدعو له ملكام لجتوك هنا والدوك هنا دعاء ميارقلت كموت بوهالا كبرستنو ينتفع التكمال بلجو بناتو بلجوچو دعاء درسال كموت بوهالا سويه ويدرس لتلا الشاهد أو ولد صالح يدعو له لنا تبات حقاتشو ندعاء لنا رقلاتشو صدقاء لنا رقلاتشو لنا استوساتشو بدعاتشن. نعم صلة الرحم التي لا توصل إلا بهما الناس زمد مكتل زمدنا المكتل
ያቺ ዝምድና ደግሞ በእነሱ እንጂ ማትቀጠለው የሆነ ዝምድና በእነሱ እንጂ ማትቀጠለው የሆነ ዝምድናን መቀጠል እነሱ በህይወት ያሉ ይቀጥሉ ነበር እነሱ ሲሞቱ የተቋረጡን ዘመዶችን መቀጠል لحديث عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أبر البر كملكام له ملكام صلة الولد أهل ود أبيه سبحان الله ልጁ መቀጠል ነው የአባቱን ወዳጆች إن أبر البر صلة الولد ልጅ መቀጠሉ ነው أهل ود أبيه የአባቱን ጓደኞች የአባቱን ዘመዶች ዝምድና መቀጠል የእናቱን ዘመዶች ዝምድናን መቀጠል እነሱ ከሞቱ በኋላ ትልቅ መልካም ነገር ነው ለእናትና ለአባት ከሞቱ በኋላ ከሚደርሱት መልካም ስራዎች ማለት ነው وإكرام صديقه ما ينسون ጓደኛ መክበር የአባትን ጓደኛ ዘመድ እንኳን ባይሆን የእናት ጓደኛ የአባት ጓደኛ አባት እናት ከሞተ በኋላ እነሱ ማክበር إكرام صديقهما የአባቴ ጓደኛ የእናቴ ጓደኛ ነው ብሎ እነሱ አፈላልገው መልካም መዋል لحديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا من الأعراب عند قطر سو ነበርና لقيه بطريق مكة ابن عمر عبد الله بن عمر ተገናኘው أن رجل أن سويه من الأعراب قطر የሆነ لقيه ተገናኘው بطريق مكة بمكة መንገድ ላይ عبد الله بن عمر فسلم عليه عبد الله يا عمر ልጅ السلام عليكم አለው ይሄን قطرين ሰው وحمله على حمار كان يركبه وحمله أسفره على حمار بأهيا لاي أهيا نبرو راس وردو أهيا ولاي سكلو إهن قطري عبد الله بن عمر كان يركبه سسفره ينبر أهيا نبرنا وردو أسفره أهيا ولاي كذاب وأعطاه عمامة عمائما نبرو لبسوت نبرو كانت على رأسه ጭንቅላቱ ላይ የነበረው عمائمة إكرام ለዚህ ገጠር ያለበሰው አህያው ላይ አሳፈረው عبد الله بن عمر ይሄን ሲከሰቱ ሲያዩ የነበሩ ሰሃቦች ለምንድነው ትልቅ عمائمة ለምን ተሰጠዋል ይሄን ውድ ነገር ትንሽ ነገር እኮ ቢሰጣቸው እነዚህ ገጠሮች እኮ ደስ ይላቸዋል በቃ ይበቃቸው ነበር ብሎ አለው عبد الله بن عمر አውቆ ነው የሚሰራው ይሄን من قال فقال إن أبا هذا يزي سوي أباتكو كان ودا لعمر بن الخطاب يا أباتي وداج نبراله الله أكبر تطبيق يا أباتي وداج نبر يزي أباتاله يا عمر قوادنيا قوادلم يا عمر قوادنيا لجنوكو إن أبا هذا يزي سوي أباتكو كان ودا لعمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه حتى بهيوتم يالن يونس عليه كموتم بحاله دمو من باب اولى ነው የዑመርን ጓደኛ ቀጥታ ቢያገኝ ነው ከዛ በላይ እንደሚያደርግ ነው عبد الله بن عمر ስለዚህ اكرام صديق الاب وام የእናትና የአባትን ጓደኛ ማክበር من البر بعد موتهما قضاء الصوم عنها والحج عنهما اذا مات ولم يحجا ጾም ካለባቸው ቀዳ የረመዳን ቀዳ የነዝር ቀዳ ካለባቸው መጾም ለነሱ عنهما والحج عنهما ለነሱ ሐጅ ማድረግ اذا مات ከሞቱ አባትናት ولم يحج ሐጅ ካላደረጉ ሐጅ ሳያረጉ أركان الإسلام የሆነውን አምስተኛውን ሳያረጉ ከሞቱ ለእናትና ለአባት ሐጅ ማድረግ ይሄ በጣም አስፈላጊ ነገር ነው መጀመሪያ ለራሱ ሐጅ ያደርጋል ከዛ ለአባት ለእናት ያደርግላቸዋል لقوله صلى الله عليه وسلم رسول عليه منالو لامرأة التي أتت تسأل عن أمها هان سيد نبرج ودى رسول صلى الله عليه وسلم متاج سلناتا تطيقالج قالت يا رسول الله إنه كان عليها صوم شهر يورو صوم اللبات يا رمضان صوم اللبات الناتي قن موتج أفأصوم عنها لصوم اللات قال صومي عنها صومي اللات قضاء وطيلات قالت إنها لم تحج حج مكوالا رقجم قط بفصوم أفأحج عنها حج لا رقلات قال حجي عنها رواه مسلم حج ما ترقلات الشاهد بارك الله فيكم كموتوا بها لانكوا يناتنا يا أبات حق آيالكم الله جل وعلا ملكا من مولو الله چو سوچ هدرقن الله جل وعلا ملكا مسوچ الذرياتنم الله جل وعلا هدرقلن سبحانك وبحمدك
لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.